السلام عليكم يا ابني. وعليكم السلام. السلام عليكم. اهلين وسهلين حضرة المأذون. شكرا يا ابني. يا اهلين يا اهلين يا اهلين. يلا افتح الدفتر لنبلش نكتب الكتاب. بس يا ابني انا مو شايف لا عريس ولا عروس ولا شهود. كله موجود، تفضل اقعد اقعد تفضل. علي يلا افتح الدفتر. طب وين العريس؟ هياكم موجود قدامك هون على اللابتوب. هياكم المانيا، نزح من شهرين هو العيلة كلها. لك لك وينه؟ مساء الخير حضرة المأذون، داعيك وسام العريس. اهلين اهلين يا ابني. طب وين العروس؟ هياك قدامك هون على سكايب من السويد، نزحت هي والعيلة من 8 شهور بستوكهولم بال camp. مرحبا حضرة المأذون، أنا العروس سوسة. العروس والعريس والعروس. طب وين الشاهدين يا ابني؟ هياكو أحمد ونائل بتركيا، هول زبطوا قبل ما يضطروا ياخذوا فيسا. بس يا ابني نحن بدنا الهويات. الهواوي كله موجود، بعت لك اياه واتس، على الواتس. يلا وصلوا لك. ها تمام، كله موجود كله موجود. وقد أتممت هذا الزواج. من هاد؟ لك هاد اخت العروس ببلجيكا، هاي عم تتسلقط. ايه ويها وعلعلعي علعلعي، ايه ويها بلم الشمل رح تتجمعي، ايه ويها وعقبالك يا سوريا ما ترجعي. لا.